ساهر الخطاف على ارزاق خلق الله تصوب عطايبها. وقمنا نعاني يا لجاويد من الاسراف، عسى الله لا يبلانا ويكفي عقايبها. ان ما أريب كثر الزاد والخير والاصناف، وكلا على ضوه يزود لها يبها. والارحام قطعت والوصل عود بالانكاف، ولا عاد بعض الناس تعرف قرايبها. غدا بين سمحين النوايا رخم وضعاف، تبني خرايبها وتفشي حرايبها. رخوم العرب تبلش وتنهي الوصل بخلاف، ولا تاخذ الاشوار ليشار شايبها. وقروم العرب تنهي الحجج والقلوب نظاف، ولا تبلش الا لين فكت زلايبها. فيا ليت به وسم على اهل الردى ينشاف، علشان نحذرها ليعاب عايبها. ويا ليت راعي الطيب قلبه يجي شفاف، علشان نحفظ للمحبة حبايبها. نعيب الزمن ونقول تال السنين عجاف، ونفرح لطايبها ونشقى لخايبها. وعيب الزمن فينا ليا جمعت الاطراف، سرت بالجسد عله ولا شفت طبايبها. ترى العلم نور والجهل ظلم واستنزاف، وتقوى الولي تجلب للأنفس وهايبها. وترى من جفا ربعه جفته السنين وخاف، ليدكته سود الليال بمصايبها. بوقت الشدايد لابتك هم ذرى والحاف، ليكشرت الايام وابدت عجايبها. بوقت ما تنفع فيه بطاقة الصراف، ولا تلتهم الأعيان خيرة صحايبها. وإذا الله بلاك برفقة ما لها ميلاف، على سوق فرق القوم عرض جلايبها. تجنب مجالسها ومالك بها مكلاف، ولا تحتمل لك هرجة غاب غايبها. لا تقطع سلام الله بغض وحسد وعياف، ترى الناس ما تقبل عليك بغصايبها. الأخلاق نعمة والتواضع رفع الأشراف، وقوم بلي أخلاق ركز نصايبها. وهل الرفقة اللي ما تقديك للمشراف، عسى الله يفرقها ويقطع صلايبها. نظمت الفريدة علها تعجب العراف، وعسى الهقوة اللي قد ما العيان صايبها. نظمت الفريدة.